السلام عليكم، اواني شعيب كيرحب بكم. دابا كنديروا معكم live من اواني شعيب مدينة الرحمه، محل جديد ديالنا اللي كيتواجد حدا rond-point 50، اللي فيه اثمنه خياليه، عروض واعره. تخيلوا معايا الاخوان، بقاو معايا باش تشوفوا الاثمنه الخيالية اللي درنا لكم. هادو كنا كنبيعوا لكم 3 ب 50 درهم، اليوم غتاخذوا 3 ب 20 درهم، 3 ب 400 ريال يا اخي. كلشي partager هذا ال live هذا، هذا الفيديو هذا، طاكيو صحابكم في les commentaires، صيفطوا لهم ال live في ال privé باش يدخلوا يشوفوا 4 ب 20 درهم. شوف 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 شوف، هادو كنبيعوا لكم جوج ب 400 ريال، كبار ماشي صغار. هما الصغار ديالهم، الصغار ديالهم غنبيعوا لكم 3 ب 20 درهم، الكبار ديالهم جوج ب 20 درهم يا اخي. اش هاد الاثمنه الخياليه! شوف معايا الاخوه، la tendance عند اواني شعيب، ال solde وال promotion، 3 ب 20 درهم، 3 ب 20 درهم. الطاجين اللي كنا كنبيعوا لكم ب 1000 ريال درنا ليه 20 درهم فقط. اواني شعيب كيرحب بكم وكيرحب بجميع الزبناء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. واول حاجة غادي نبداو بها هو النشيد الوطني. من مصري قال محسن ولا لا لا عشت في بالجسد ها لا. بالشعار الملك. يا سلام، اواني شعيب مدينة الرحمة كيرحب بكم، ارخص محل كيبيع الاواني المنزلية في المغرب هو اواني. مرحبا بنا عندكم، مرحبا بنا. اواني شعيب مدينة الرحمة. غنعطيكم دابا ال localisation. هذه هي rond-point 50 اللي كتعرفوا كاملين، rond-point 50 اللي كاينه في مدينة الرحمه، ال rond-point الاولى. هاد البلاصة سميتها المشروع، المشروع كاين تما station Petromin، كتهبطوا مع ال rond-point الاولى. حنا كنتواجدوا في ال rond-point، حنا وسط ال rond-point حدا طريق او جوهره. اواني شعيب مدينة الرحمة كنتواجدوا حدا الطاكسيات، terminus ديال الطاكسيات، كنتواجدوا حدا قهوة هيستوري، حدا قهوة كلاسيك. غدا ان شاء الله الجمعة غادي نكون حنا كنحلوا من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل، ولكن غدا الجمعة الافتتاح غادي يكون ان شاء الله ابتداء من الساعة 4 بعد صلاة الجمعة. اثمنه خيالية الاخوان، هادشي كيحمق بزاف. تخيلوا معايا التفصيل اللي كان tendance عند اواني شعيب خبيناه لكم حتى نديروا الافتتاح. التفصيل ديال 1600 ريال غتاخذوه ب 20 درهم، 400 ريال يا اخي، 400 ريال. شوف شوف معايا التفصيل الكبير هذا، 400 ريال، 400 ريال يا اخي، 400 ريال، 400 ريال حصريا غتلقاو فقط عند اواني شعيب مدينة الرحمه. هذا كان عندنا في المحلات ديالنا كاملين، ولكن خبيناه للناس ديال الرحمة حصريا، حصريا للناس ديال الرحمة. غتاخذوها التفصيل ب 20 درهم، غتاخذوها التفصيل فقط ب 400 ريال، 20 درهم فقط. صراحة داك الشيء واعر بزاف يا اخي. طاجين 400 ريال، بالرجيله 25 درهم، هادو جوج ب 99 درهم. هاد السلعة اللي كتشوفوا دابا راه كاينه في جميع محلات اواني شعيب، حتى في المحل ديالنا اللي كاين في المدينة، اللي كاين ورا بنك المغرب في زنقه طاطا. مقابل مع السينما لوتيسيا، حتى هو فيه هاد ال solde وهاد ال promotion. شوف شوف، هذا كنا كنبيعوه ب 1000 ريال، درنا ليه 20 درهم، جوج ب 30 درهم، هذا ب 40 درهم، ثلاثة ب 20 درهم، ثلاثة ب 20 درهم، أربعة ب 20 درهم، 30 درهم، جوج ب 30 درهم، جوج ب 30 درهم، جوج ب 20 درهم، جوج باكيات ب 25 درهم، 30 درهم يا اخي. اواني شعيب، مدينة الرحمه، كنتواجدوا في ال rond-point. حنا في ال rond-point ديال 50، حنا جينا وسط ال rond-point. عمركم شفتوا شي محل وسط ال rond-point؟ هو اواني شعيب، مدينة الرحمه. ثلاثة ب 20 درهم، ثلاثة ب 20 درهم، جوج ب 25 درهم. كلشي partager ال live الاخوان في ال privé، صحابكم في ال privé صيفطوا لهم ال live. اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرحمة يصيفط ليه ال live. عندنا البرارد، ترموسات، les paninis، les hachoirs، كلشي كلشي تبارك الله كاين. شوف شوف، ثلاثة الكبار، ثلاثة ب 20 درهم، ثلاثة ب 20 درهم، 6 ب 20 درهم، 6 ب 20 درهم، باكية فيها 6 ب 20 درهم، جوج ديال les bonbonnières ب 20 درهم، ثلاثة ب 20 درهم، 4 ب 20 درهم، 20 درهم، 3 ب 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 3 ب 20 درهم. شوفوا معايا هادو ثلاثة الباكيات ب 20 درهم. هادشي اللي هنا جوج ب 30 درهم، جوج ب 30 درهم، 30 درهم، 30 درهم، جوج ب 30 درهم، 6 ب 30 درهم. الكروسه، ال chariot ديال الخضرة اللي كيطلع في الدروج، الثمن ديالو 99 درهم. les paninis، les hachoirs، البراد، كلشي كاين ما شاء الله. اواني شعيب، مدينة الرحمه، كيرحب بجميع الزبناء ديالنا الكرام. اواني شعيب، مدينة الرحمه، كيرحب بكاع الزبناء ديالنا. واخيرا جينا لكم، واخيرا اواني شعيب، مدينة الرحمه. كنحلوا من 10 الصباح حتى ل 10 ديال الليل، ولكن غدا الجمعة بوحدها اللي غيكون الافتتاح ابتداء من 4 بعد صلاة الجمعه. ما سخيناش بكم، ال live خفيف ظريف غادي يكون. شوفوا معايا، هذا هو المحل اواني شعيب، غتاخذوا راحتكم كيف كتشوفوا. شوفوا تبارك الله المحل، غتلقاو فيه داكشي كامل اللي غيخصكم في الكوزينه. شوفوا ما شاء الله المحل، غتلقاو فيه داكشي كامل اللي غتبغيو تقداو، البرارد، الكيسان، كلشي تبارك الله متوفر، كلشي كاين. شوفوا معايا هادشي ديال العطريه راه كاين في هذا ال rayonnage، les paninis. شوفوا معايا مزيان، ال toaster 99 درهم. شوف الكيسان، جوج ب 25 درهم، القراعي. شوف الكيسان، هادشي الكوكوطات. اواني شعيب، مدينة الرحمه، ما سخيناش بكم حيت كنبغيوكم، زدنا قربنا لكم الاخوان. مرحبا بجميع الزبناء ديالنا الكرام، نخليكم مع المزيد من les stories ان شاء الله. شوفوا معايا ما شاء الله، اواني شعيب، مدينة الرحمه، كيرحب بكم. شكرا. اواني شعيب، مدينة الرحمه، كنتواجدوا في rond-point 50. هي هذه rond-point 50، rond-point 50 حدا الطاكسيات، terminus الطاكسيات، قهوة استوري، قهوة كلاسيك حتى هي مقابلة معانا، منتجاج طريق منتجاج ملاصق معانا جارنا. وكاين كذلك جوهرة حتى هو جارنا. كيف كتشوفوا هذا المحل كيتواجد وسط ال rond-point، حنا وسط ال rond-point في الدورة ديال ال rond-point. هذا هو المحل ديال أواني شعيب، مدينة الرحمة. مرحبا بكم، شكرا لكم بزاف على المتابعة. بارطاجيو هذا الفيديو، وغدا ابتداء من غدا الجمعة نتلاقاو معكم في محل أواني شعيب، مدينة الرحمة. وهاد ال solde غتلقاوه في جميع محلات أواني شعيب.